مو قالوا جديد الوطن راح تخيلوا حاط على الطباخ راح يحترم. هسه الضوء صار فوق شلون على خليه كله اطلع حلو. عاد اروح انام والقران اللي يروح ينام يكسر رجليه. العداله شنو توني قاعدين تروحون تنامون الله ماكو؟ ما تخافون تستحون؟ كان استحيتوا. امسح الطباخ حسن كامل تصير ادمي مركز وياك كلش مركز وياك ترى انا هاي الفتره. انتبه عن نفسك انتبه مركز وياك كلش. صير عاقل وحباب على الله وصفاله اكسر رجليك. وتعرف اذا شدت ويا واحد تعرف تتذكر سويت اخر واحد شدت وياه صار بي ارجع للعراق. اخر اثنين شدتهم رجعوا للعراق فانت دير بالك مني يعني. حسن كامل انتبه شويه. مركز وياك كلش لان تدري اذا انا مركز وياك ترى حب انا مركز وياك ترى. انتبه على نفسك حسن كامل انتبه على نفسك كلش مركز وياك. هوش عباس انت من يوم هذا مو قلنا لكم نجف منصور المبارك حبوا شي تريد؟ شي تريد داخل لله مالتي شي تريد؟ والله رجال معرس الساعة بالثنتين وداخل لله شنو مرتك وين؟ هسه انا من مرتك اعلقك بالبنكة. والله عباس وراك جني صارت قديمة جني. ساعد منصور المبارك منصور والله لا صعد هسه زينب بكتله. راح يجي خطير راح يجي تركيا. شبع من العراق راح يجي تركيا. نورت منصور والله مشتاق له منصور كلش. هو منصور حبه مشتاق له كلش. ضلع في ديتك. لك مو قالوا جديد الوطن راح قبل وين الوضع عن الوضع هسه قبل 5 وحده وكلهم يعزون هسه بكل درب وبكل فرع 5 مو قالوا جديد. مركز وياك حسن كان مركز وياك كلش مركز وياك انتبه على نفسك. لا والله انتبه على نفسك. هاي ما تصفن هيك وراح تعبانه على اساس شو اسمه هاي مؤتمر كان هاي اللي كنت بتقولي احترم الجناو ياي الجناو تردونه انت انتبه قاعد نايم مرتاح هسه راح ينام 4 الظهر ويقول لك انتبه وين جاي يسوون نرجيله يطلعون الواحد من الطارق. عباس بيك ايش بيك؟ مركز وياك انتبه على نفسك كلش مركز والله مركز ومركز وياك تركيز بعد اذا اي شو ترى وانا عصر انا مركز وياك انا مركز وياك انا مركز وياك. حسن كامل احترم نفسك دير بالك على نفسك حبي دير بالك على نفسك مركز وياك انا. حسن كامل احترم نفسك وصير ادمي لا تدري علاوي وصفاوي وش يسوي. حبي علاوي وصفاوي استغفر الله العظيم من تحكي حكايه بس حرامات طلعت. دير بالك على روحك. تدري واحد شو يصير؟ اقول لك تدري اخر واحد اسمع تدري اخر واحد ركزت فيه صار وياه؟ لا ذاك صار عنده منع يسمع حسك بالعراق. دير بالك دير بالك حسين ومحسن صار عندهم منع حبه. دير بالك ترى مركز وياك انا انتبه لا تخليني اشد وياك. شو تريد؟ سامع بهاي المصطلحات الجديده شد وياك الحقيره؟ عاملك انت اقول لك شوي انتبه على نفسك القرفان انتبه على نفسك ترى مركز وياك كلش يعني انت واحد فقير وعلى باب الله جاي هنا تسترزق فانت انتبه على نفسك انا مركز وياك احسن ما اطيح حظك. صراحه ادمي سامع انت شايف مرتضى كان شو اسمع كلامي؟ ازمه بي روح عادي يمشي طبيعي. فانت انتبه كلش انتبه. هسه والله من تنزل انكسر ضلوعك اكو واحد يقول لا
ولك حال هاي ابوي من كان يرزلني ب 2008 من قال ابوي سيد الضاحك انا قلت اضحك عليه قديمه لك قديمه شوف لك شيء جديد. نشوف شيء جديد ما عاد تهديدات. شوف شيء جديد هذا السوالف مال 2008 2007 علاه وصفاه قديمات ترى لا هفك بالشاي اطشر راسك هاي حيوان. افكر بشو اسمه بتهديد جديد. فكر لك مصطلح جديد حبي. استنى هذا والله وانا اخلي التليفون. راح لك قبل ما اتحمل تهدد انا ما احب اهدد قبل اطق. يلا تعال اذا كنت زلمه وبنحط تضوع وكنت رجال انزل وشوف راح اسوي. يا هو تسوي بي. انت حسن مو قلت لك حب انا انت كصديقي دا نصحك اخر واحد ركب سياره وانا اسوي. انت جاوبني. راح سياحه للعراق هسه يجي عادي. لا حبوا يسمع حسك بالعراق راح انتهى. هذا شوف حسين هذا حسين عباس يصير تصعد اكثر من واحد حبوا ما صار لك تعال حسين. تعال حسين حبوا تعال. خلهم شوف هذا ركز شوف صار بي حسين الشاعر الابراهيمي. اقول لك ما اقدر اصعد. انا طق. حبي بس انتبه على نفسك بس هاي الحكايه لك يا حسن كامل يا ابن الناس يا ابن استغفر الله انتبه على نفسك ترى انا مركز وياك لا طيح حظك صير ادمي. اقول لك بس خلينا نجيب هاي بالزاويه هاي هسه اجيبها بالزاويه هاي هنا الدلبسه بالله. تعال احكيك احكيك تعال بسيطه. افتح حسن كامل عمري حياة الله يخليك الله يحفظك. مزمن انت تهدد انت تهدد انت تهدد ولك انت تهدد عن ابوك تهدد تهدد معك؟ لا بس تهدد معك اذا كنت رجال اطلع الباب وارجع اطلع شو بس اوصل لي هنا اوصل اذا ترجع يا حاسس والله قشمر بسرعه قشمرته شلك حيوان قندره سفيه رجيل يعني تهدد اهدي ساير رجال يا نص نصيص يصير شر لك اطلع ورجع وعلى وقت خليك الكبو يصير خير. لا غير انا جددت سويت يصير شر هسه جديد انا لا حلو يصير شر اشتي لك على الله وصفاوي. جانا راشدين شنو بالله قال والله شلون عالم بتستحي. السلام حسوني عليكم. طبعا قلبه علاوي حسوني شلونك حسوني؟ زويه حبيبي استاذ عباس شنو قلبك استاذ عباس استاذ عباس حبيبي الله يخليك الله يحفظك الله يحفظك يشيلك ورقعك بالشارع. اقول لك الله يخلصك يا رجيل استاذ حسن حبيبي. استاذ عباس عمري شو صار تنام من وكيل وتقعد داخل الليل شنو سالفتك انت؟ ما ادري هاي صار لي يومين استاذ حسن يعني اذا انت مركز وياي الفلتر راح. انام بالتحديد بهذا الوقت بالعشرة ونص انام اقعد بالوحده ونص. ليش؟ شنو الاسباب هاي؟ استاذ حسن الله يحفظك طيب حظك. انا عنك يصير خير. لا مع احترام رايك استاذ حسن انا ما احترمك يعني ما احترم رايك عباس يعني لو ما قال مع احترامي لك يعني احسن بهواي. لا استاذ حسن انا ما اتحمل وجهك اتحمل وجهه نظرك استاذ حسن الله يخليك. والله يا وجهك استاذ عباس وجهك الخايس ما اتحمل وجهه نظرك الخايس استاذ حسن الله يحفظك يطيح حظك. الله يعطيك الصحه والعافيه انت اخوي عمري ما احترمك لا تلوق استاذ حسن. ولك هو انا ايش وقت احترمتك حتى منتظر احترامك؟ يعني انت ما تحترمني. انا ما احترمك ليش انا احترمك حلو. قبل؟
لا مو عبالك تحترمني، قلت اسجل قبل طفى عينك الثانيه اليسرى. احب اكثر مكاني ويمك لا ذاك. لا عبالك تحترمني انا والله، يعني ما ادري شلونك. قلبك حبيبي عبوسي. عمري الحراره الهجره الخايسه حبيبي حسن. حسن استاذ محمد شلون شو اخبارك؟ استاذ محمد منو؟ استاذ محمد اركان. استاذ محمد كان جاي، ما انا جايك بالطريق، جاي اريد اكسر راسك. حلو، ما كسرت راسي ليش؟ ما انا جاي اريد اكسر راسك. وانت جاي تكسر راسي. اي لقيت استاذ محمد قاعد بالهول يلعب ببجي؟ يكون صعدت هذا بس. حلو. اي ايه اي هاي خلصت. اطفي عينك هسه عاد يقول لي ليش؟ طفي عين منو؟ اطفي عينك انت الخايس استاذ حسن ما احترمك. حسن كامل احترم نفسك رجال، يعني احترم نفسك وصير ادمي احسن ما تضيع حظك. طفي عين استاذك. اطفي عينك انت استاذ حسن، انت كاستاذ حسن اطفي عينك اليسرى، لو اليمنى شو تقول؟ برايك؟ ما انا يسرى يمكن شنو ما ادري لك عادي. شلون هاي يقول لي طم اذنك، يقول لك طمع اصلا ما اسمع بيه ما ياثر. المفروض اضحك. لا اكو حلاق واحد عنده عضلات دي زين واحد يقول لك طمت لك اذنك، قال له عادي انا اطرش ما اسمع بيه ما ياثر. وهم مفروض اضحك. المفروض تضحك يا حيوان، المفروض تضحك، هاي نكته يا قندره اضحك. لا تغلط على منو؟ دغرت عليك يضحك ولك، هاي نكته يا مطي اضحك. لك لا كن شويه اقوى، اضحك شويه اقوى. حلو كامل حلو. بس من اسولف مو هسه تضحك، من اسولف اوكي خليني ارجع. لك واحد عنده عضلات دي زين واحد قطم له اذنه، قال له عادي انا اصلا اطرش ما ياثر. اضحك. تمام. هذا استاذ محمد. استاذ محمد يا اهلا اهلا وسهلا. فيديو صار شلونك شو اخبارك؟ امورك عسى كامل الله يخليك. شلونك شكو ماكو الله يخليك. وين ما وين شنو حسن كامل حبيبي استاذ محمد. استاذ حسن حبيبي استاذ محمد. الله يخليك استاذ. فدوى قلبك استاذ محمد، انا شرف بيك. لي الشرف استاذ حسن والله العظيم، اتمنى اشوفك. فدوى قلبك استاذ. غرفة القهوة تشوف بغرفته. استاذ محمد والله استاذ حسن اتمنى اشوفك. الله يخليك الله يوفقك والله والدين. اقول لك أحبه استاذ استاذ صار جو صار على الساحل من المعجبين اللي تموا على عباس. شباب بس لا تذكرني بهذا اليوم الله يخليك. شباب طبعا امس بامان الله مثل ما شفت الصورة نزلت على الساحل، هي سولفتكم محمد صار من نزلت على الساحل. تكمل استاذ محمد. طبعا انا ما اكذب احكي الصراحه شباب والله. مشهودت لك استاذ محمد مشهودت لك. الله يخليك محمد مشهودك. حبيبي استاذ عباس. هذا تكلم برجس حل جربها. نفس ما قدرت تتنفس العالم هيك يا اخوي. شنو هاي قلت لهم صدق تهجون؟ قالوا عباس ولك يركضون وراه. لك يركضون وراه بالبايسكل. شو عباس ليش يجر البايسكل مو حتى يفتر؟ حتى يستخدم المعجبين. حب الشر. وانت بس اخذ المعجبين. اي والله العظيم ما قدرنا. واحد شلب بالبايد فطير، اكو واحد شلب بالبايد سحله فطير تشلب بالزنجير. انت ذا شوف بالستوريات عباس. انا نازع قبصتي ده. انا نازع قبصتي يا اخوي صارت علينا لمه والله يا حسين. قوه طلعوا لي قوه خلصوا المعجبين البنات. اكو وحده خرب يومها، اكو مشت بدان شلبت بيها قلت ايش بيك؟ قالت بالصوره. هاي مشكله والله حياتي صعبه. انا قوه انزل على الساحل. الله يسعدك. وهاي تصور من بعيد يعني حسن علي يسوي حركه يصوروني من بعيد يفضحوني. هاي البناويت كتله صارت علي، شو اسوي؟ شنو ذنبي يعني شنو ذنبي؟ صرت وسيم.
لا اعتراض على امر الله، يعني هذا رب العالمين خلاك تصير وسيم، يعني شلون؟ تبتلي على عمرك، يعني ما يصير اخذ راحتي، ما يصير اطلع بالشارع، لا كل البنات اللي متابعتي باسطنبول بجنان بمنطقتي، عيب ترى، استحى تقدر وراي، شنو مع عيب والله. خوش رسالة رزلني انت، المفروض ما نرزق ولا انت ترزل، كانه انا عن شخصيه ترزلني. صديقي البنات اللي عندنا هنا باسطنبول بافجار هذا بس تصدق وهو في وضع راحته يتمشى على الساحل. اقول لك حبي تصدقي والله ما يصير حسن تقول لهم يا حبيبي استاذ حسن. محمد احكي لك حكايه، قلت لهم اسوي عمره اشوف واحد زين يشيل خشمه علينا، عم علي ما شال خشمك علينا، صدق كذي قاعد وذا زين. اقول لك ترى انا مركز وياك، دير بالك على روحك. حبو ترى انا مركز وياك، كلش مركز وياك، انتبه على نفسك حسن كامل. بس اقول لك شغله نصيحه، شيء عشرتي وياك والاخويه والخبز والزاد بيناتنا، انتبه على نفسك، مركز وياك، لان اذا ركزت ويا واحد. لا تعال ركز وياي، تعال لا تعال، انا اريد واحد يركز وياي. مركز وياك والله العظيم مركز وياك، انتبه على نفسك استاذ حسن. اي لا انا اريدك تركز وياي، تعال. مو هو انا مركز وياك، وتدري اذا ركز ويا واحد شو يصير بي، فانت انتبه على نفسك. يا اخي الله يخليكم، انا دائما اصير بالنص بين الجماهير بين المشاكل. استاذ حسن رحمه على والديك. الله فدوى قلبك استاذ محمد، فدوى قلبك. الله يخليك استاذ بس عباس. شيء خليه ينتبه على نفسه، لا اطيح حظه، اطيح حظه، حبيبي على الخشبه، اكسر رجليه، تبع الخشبه اعد شو حياته. حبيبي يخوفني بخشبه؟ شنو كلب هذا حيوان. استاذ حسن انا بعد تعذرني والله. شو اسوي بي بعد؟ شو اسوي؟ قل لي انت شو اسوي بي؟ والله يا استاذ حسن تعذرني. نصيحه اخويه، انا يعني قلت لك يعني اخويه انت هاي، والخاطر استاذ محمد، شو اسوي؟ اقول لك ترى الخاطر استاذ محمد ولا ما صادق، ما احترمك اصلا استاذ حسن، احترم نفسك. انا ما شاء الله بصعد وياك اصلا. تحكي وياي شخصيا كعباس الشيباني اني؟ انه اصعد ويا انسان سفيق وسحيق. انت انسان سفيق، لك انت منحر، نقاهه، هاي نقاهه ما لها علاقه مو يم السالفه اصلا طارت لك ادب زز، لك تتشرف تصعد ويا استاذ عباس، انا كعباس شخصيا رفع التليفون صرنا حبي. استاذ حسن طارت هيبه الغابه، شو السالفه جاوبه. اسد الغابه قدامك يا السفيق، يا الرذيل، يا السحيق. خلصت؟ هاي الجهال ندقق يوم يتعلم كلمتين نلغي من التليفون، علم شو اسمه هاي ستيل يا اجيبك مكفى عادي طفي عينك اليمنى ولا اليسرى، شو تقول؟ ما ولا حتى اجيب قفا ايدي حرام ادفن عليك تطيح انت، شيل ما حتى حط اجيب قبل طفي عليك هاي اللي منها الصفحاويه، منها طفي لك اياها دبسيس. اليمنى ولا اليسرى؟ كيفك يا تشوف ضعيفه؟ لا مو اليمنى عباس. لا هاي اليسرى، هاي طفي عينك اليسرى. بطاوه والله، علوتك بطاوه والله طايح حظك. اي دير بالك ترى عباس مزين اليوم والله ما يجرع. خوش لو مو خوش حسن، دير بالك والله العظيم. ترى عادي باكر انا هم زين واجي اقعد يمك، شنو يعني؟ اذا انت تغار من اخوك وشوف الزين صار حلو تروح الزين، يعني هاي غيره، هاي حاط عينك على شعري، تبي تروح الزين تقلدني، تبوق فكرتي. هاي الاخويه، هاي الصحبه استاذ محمد. اسمع دا احكي هذا استاذ حسن، زحمه يعني كبار متابعين هاي قبالكم انتم 6000 شخص، يبوق فكرتي، يشوف صاحبه طالع حلو شعره حلو يروح يقلد الفكره مالته، يبوقها يروح يزين حتى يصير ياخذ كاريزما مثلي، يعني يقوم يصيح ياخذ راحته براحتي. راحته براحتي؟ ما تستحي تبوق فكرتي، لك انا اخوك، لك سنين صار له وياك، اكل نشرب سوا قاعدين سوا. صب لنا شاي حبه. صب شاي يعني ما عيب
الا اندمك، الا اندمك والله، والله الا اندمك استاذ حسن كامل. شوف طالع حلو. لا هو انت قلت لك مرتضى راح قلدني، مرتضى شاف مزين راح زين لك. هذا الكبير ايش يسوي بينا عاد؟ انت شلون محمد شلون اذا الكبير راح زين وياي؟ استغفر الله. لا وش دخلنا احنا من عباس؟ تخيل تخيل الوقاحه. بس وانا انسحب، وهذا حوار غير اخلاقي. احنا على الهواء، احنا على الهواء، احنا على الهواء. انا انسحب. خلي بالك، شوف خلي بالك استاذ عباس، انا من كان عمري استاذ حسن، كان عمري سنوات التزين ب 2000، من كان عمري 10 سنوات التزين ب 2000، يعني انا مزين من زمان. اسمع انا مش توك باش مزين ضميرك استاذ حسن، باش مزين، باش مزين. الاموريات. انا الحلاق حط لي خشبه وزيني ب 1000 وربع، خاف عبالك اعطيته ال 1000 والربع ما حط لي الخشبه وزين ب 1000 وربع، خاف انت مزينك ب 2000 دينار. احترم نفسك. وقعدك على الكرسي. لا عباس مقعدين على الخشبه. قعدنا على الخشبه، حاط الخشبه على الكرسي وعلى الخشبه. حاط الخشبه وكلها طول، حاط لك خشبه كانك ومن كذا الزعطوط. بس خلي احترم نفسك. بالك، خلي ببالك هاي السالفه، انا ترى مركز فيها، دير بالك على روحك. ابو تجي تسوي جيب النرجيله وش اسمها الفحم. بس حبه هاي زعاطتك جايه، خذ زعاطيتك حبه يا عادي. واذا غرفتي تفضل. انا دف مضبوط انا عادي. استاذ محمد، استاذ عباس، استاذ عباس تفضل. خلاص ما حط الشكر. ما حط قاعد حسن كامل. استغفر الله. ايش بيك حبه؟ ايش بيك؟ والله العظيم كلش مركز وياك والله العظيم، ومحترمك ومطق على مايك. اقول حسن كامل وتاليه حبي، كل ما صور تيك توك تروح تنام يعني وتاليه. استاذ عباس عمر له اخوي، عمر له. ايه هاي الخدم عنده والحشم عنده كلها يعمرون النرجيله. وهاي انت ظل من هاي الطبقه الرذيله، انا صرت بالطبقه البرجوازيه، عندك خدم ومؤدبين. وهاي تظل من الطبقه البرجوازيه. شوف هاي يعمروا لي. وهاي ما شاء الله. الله يرزقنا الخدم اللي عندك. احمد انت ذولا عندك بالحلم، انا عندي ذولا حقيقه. مينا واحمد وينهم؟ جو الدرج جاي يتعاركون. شاي قهوه. الشاي قرب لي اياه، هذا قرب لي اياه هنا. قرب لك شاي. دلل قوي قواني قوي. وغير مزين ويا ريت ويا من يتجرأ يفتح حلقه طفى عينه. حبيبي اشكرك، انا كلش خفت منك حبيبي. ميتو اذا زينت انت ميتو، واذا ما زينت بس انا خوف. ما اعرف شلون اتصرف وياك. باكر راح تزين؟ لا عاد ميتو حبه ميتو، وانا ايضا خايف منك. اقول لك باكر غير حضر. حضر لا عاد اطيح حظك من الباكر. تخيل وياك دير بالك على روحك، هاي اخر مره احضرك. حسن كامل احترم نفسك، احترم نفسك وصير ادمي. اوكي يلا يلا تعال خل اضحك عليك. اطيح حظك ارزك شويه ضايج، شويه ضايج، مزاجي متعكر. انزل لواحد. هاي تحكي عمك. انت كحسن كامل الاستاذ حسن انزل خليه ارزك ضايج. والله
والله وقت. وياك استاذ حسن. محمد، استاذ محمد اصعد بصوت حسن وتعال وانت دير لي شويه ضوجه. استاذ عباس بسطه طيب حضر اجي ثلاثه وانزل. طيب نزلني ما بعد نزلني. استاذ حسن حبيبي استاذ محمد الله يوفقك، ممكن تنزل اذا ما تصير زحمه؟ تعلم الادب. تعلم. اي رساله بادب، بسطه بادب. ما اعرف ما احترم. انا مزين يا اخوي، انا اعذرك انا مزين. حسن ممكن تعرف ليش يريد استاذ محمد؟ استاذ عباس نعم. استاذ محمد ممكن ترجع لبار نعال؟ العفو. يبيك ارجع معاه. لا اقول ممكن ترجع لبار نعال؟ لا احبه مو ممكن. ليش؟ احترم نفسك. وبعد لا تحكي اصلا، لا تقوي علاقتك بيه. شنو لا تسوي نفسك صاحبه. لا تسوي نفسك صاحبه خوش. حلو. ترى هو مزين صار له اسبوع انا عادي بيه لمعه. حلو. والله كبرتوا. بابا على الفشل بايده. استاذ حسن عمر حبه. تفضل استاذ محمد. تعال حبك نقوم بواجبك هنا، نصب لك شاي نسوي لك المرقه راح احميها للمره الخامسه. حبه خلصت القدر بقى بس قشر. خلصت القيمه خلصت. كذاب. والله حتى انا ما كرت منه. لقيت حبيب قاعد ينام ساحق. هو بس احنا كلناها 4 مرات. انا كلته مره واحده، هاي اثناء نومتي كلته 5 مرات. هذا هو طلابه يعني تردون شو تنوعون؟ اريد الله يسامحني. استاذ عباس لقيت نفسي هواي. اجي اطيح حظك هسه؟ احد يقول لي اي حيوان. اقوم ارقعك بالنعال هسه؟ عادي تعال ارقعني بالنار. اخوك الصغير وذاك. اقول لك عمري نزلنا حبومات شرف اصعد وياك. يلا نزلني. يلا انزل. انا ذنبي لان اعطيتهم فرصه ما يتغير. صح ذنبي على جنبي ما يقدر. لك مو قالوا جديد الوطن راح يصير قبل وين الواضح عني الواضح هسه قبل خنسة وحدة وكلهم يعزون هسه بكل فرع وبكل من اللي يصعد شباب؟ من يريد يصعد؟ علاوي صفاوي يقول له شتلي احب لو علي دقصار. شنو؟ كتلي ومنك ما اريد انفصل. كتلي له قوري. حبيبي. هلو هلا والله. هلو وجع شلونك؟ ها؟ الحمد لله بخير. انا زين. اذا انت زين او اذا انت مو زين فانا هم زين عادي. مشكلتك يعني. ضجت خلت بالله والله ضجت.